قصيدة شخير الشمري بعد ما ناداه عبد الكريم الجربة أكثر من مرة قالوا تسير، قلت ماني مسير، يكفيني بالمسيار فتخان اليدي، سرات القوم هم اللي يتختمون. الفتخة اللي هي قالوا تسير، قلت ماني مسير، يكفيني بالمسيار فتخان اليدي، وإن كان ولد الشيخ يبغيني يسير يعطيني لي مثل عنق الفريدي، فرس عند الجربة يركبها عشان يقضي على خصومه. وإن ما ذبحت دهام ولا لمير يحرم علينا لابسات جديدة. الله رد عليه زعازع النزيل. راكب اللي ما له وجه الحوير، يعني الفرس هذه أو الذلول قوية ما ضعفت واخذوا من حليبها، راكب اللي ما له وجه الحوير حمرا طواها القفل عقب الفديدي تقوس ظهرها. يا مسندي وصل سلامي شخير اللي